سميتي فريدة، سمية اختارت ليا وتصادف انها اكثر اسم كيعبر عليا. فريدة اثرت ليا على حياتي واثرنا على بعضياتنا. واخا حليت عيني على الشتا والرعد، عمرني حملت هاد الجو. ما عرفتش واش حيتاش من ديما كنسمع الله نزل علينا الغضب ديالو نهار ولدناك، حيتاش عارف كيفاش غتخرجي، ولا غير حيتاش زاديت داك النهار. تزاديت في مدينة صغيرة، اكبر من اننا نعرفو كاع الناس، واصغر من اننا نخبيو شي سر ولا نبقاو مستورين. وسط عائلتي اللي فيها بابا مسعود موظف، النهار سرات ترات الاخرى ديالو في الدار السكن الاقتصادي ديالنا، تسالت هو معاهم. ماما توريه تزوجات حيتاش قالوا لي على بابا معقول ولد الناس، والسترة حسن ليها من المحاماة. خويا كبر مني لقمان، من صغره ما عندوش الحق يغلط، وواجب عليه يقابلني. من ديما كيحامي عليا من الناس، ولكن فشل في انه يحامي عليا من راسو. اختي صغر مني عبله، اقرب شخص ليا، ما بغاتش تمشي على الطريق المرسومه ليها ولا تولي نسخه اللي كيساينوها. تتقلب في كل شيء وباقا تتقلب على راسها، شكون انا، علاش انا، وكيفاش انا. من ديما كنهرب من الاجوبة وكنهرب معاهم حتى من راسي. الطفولة ديالي كانت زوينة بخيوبيتها، كبرت وانا هازه معايا منها بزاف ديال الحوايج. من ديما كيعجبني النعناع الدابل مليح في الارض اللي كيحيدوه باش ما يحررش البراد. ريحته تتعجبني، تتجيني طافية دافيه شاده بلاصتها. باش كنت صغيرة كنت تنهزو نلعب به، ولد بنت ولد بنت. من ديما عارفه الجواب، ديما كنت نساين جواب عكس هذاك اللي عارفه، ولكن انا والنعناع الدابل بجوج بينا فاهمين وعارفين. منين عقلت على راسي وانا حاسه براسي ما مرتاحش في الجسد ديالي، وحتى في شنو داير بيا. حاسه براسي في الزمان الغلط، في المكان الغلط، بحال الا ديما مسافر وكنساين نرجع للوطن ديالي، ولا بحال شي حد خطفني من راسي وحطني فين انا. كبرت وانا ما فرحانة ما حزينة، كنت اغلب الاوقات ما كنحس بوالو، وما كنحس بوالو حتى على الاحساس بوالو، وهذه اخيب واصعب. بالحق اللي دايرين بيا ما عمرهم فرحوا، ما كنتش عاجبهم شكون انا كيفاش كنتعامل. في صغري ما كانوش كيعجبوني كاع الالعاب ديال الدراري، وكيعجبوني شي لعيبات ديال البنات، ولكن من ديما تعجبوني البنات والدراري. اول حب ليا دري واخرهم بنت، وبيناتهم كانوا بزاف ديال القصص. القاسم المشترك بيناتهم هو الحب، بزاف ديال الحب. صعيب عليهم يفهموا شنو كنعيش. مسعود، توريه، لقمان، عائلتي البيولوجية تفرضوا عليا وتفرضت عليهم، عمرنا تفهمنا، وكان صعيب عليهم يفهموا شنو كنعيش وباش كنحس. علاقتنا دازت بزاف ودوزنا بزاف، مرة في تقاطع وعنف جسدي ونفسي، المحاولات باش يقادوني ويعجنوني كيف ما بغاو وبغى ليهم المجتمع يبغي. للتجاهل واجي ما نهضروش في هذا الشيء، وتبقى علاقتنا سطحية جمعه رابط ديال الدم والحب الكبير اللي كاين في قلب كل واحد فينا، ولكن مغلف بعدم الرضا والحشومه والعيب والغضب. اختي عبله هي اللي فهمات انني نكون مرتاحة مع راسي ما كيأذي المجتمع في والو، انني نختار ولا ما نختارش شكون انا نبغي ما كيضر حتى شي حد، انني ندير شنو انا باغا كينفعني انا بزاف وما كيأذي حد، اما العكس كيأذيني غير انا. واحد النهار قررت تكون عندي العائلة المختارة، الناس تيربطنا وتيجمعنا اكثر من الدم، كنحسو ونفهمو ونحبو بعضياتنا كيف ما حنا، وكنساندو بعضياتنا في كل شيء، وما كنتفقوش في كل شيء، ولكن ما عمرنا نجرحو بعضياتنا، وديما مسنودين على الحب اللي جمعنا، وخالقين بلاصة امنه نكونوا فيها حنا هما حنا. العائلة المختارة عمرت ليا قلبي، وليت كنحس براسي في بلاصتي واخا باقية تالفه في هاد الدنيا. انا فريدة عابرة جندريه. واحد النهار في يامات البرد نساو التاء المربوطه في اخر سميتي، وبغاو يربطوني بمعاييرهم ويكتفوني بدور رسمينو ليا. انا قررت نفكو ونتحرر من كل شيء، انا نعيش فريدة ونحيا فريدة. يا للي يا للي يا للي يا ابو العيون السود يا خلي.